حبيباتي، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. معكم رحمه كالعادة من قناة ايرز Beauty Tips. Donc فيديو اليوم هو فيديو خاص ب unboxing، يعني من ماركة شي ان، واش لحقني ولا واش شريت من عند شي ان. فيديو هذا كان سبق لي ودرت لكم فيديو من هذا النوع من قبل، كي شريت déjà وتعاملت معاهم، وتحت الطلب تاعكم، يعني لانه بزاف بنات طلبوا مني ووصلوني des commentaires: رحمه s'il te plaît، on hésite toujours، يعني نحبوا نشريو بصح مترددات، نخافوا مثلا ال qualité ماشي مليحة، ولا كي نجيبوا مقاسات ماشي قدنا tout à fait، بالك التوصيل يبطى، ما يلحقوش في الوقت، et cetera et cetera. حتى البنات اللي ما عندهمش carte bancaire يقدروا يشريو، لانه كاين بزاف روابط راح نخليو لكم اسفل الفيديو اللي تقدروا تشريو بدون carte bancaire. Donc بدون اطاله حبيباتي، انا ما شريتش بزاف عفايس. الا كنتو تشوفوا هاد le paquet هنايا، بالك هو يبان لكم كبير في la caméra، mais bon، فيه 3 articles. جبت un sac و une chemise classique plus un pull en laine، يعني تاع الصوف، راح نوريه لكم. Bien sûr البنات، كي تكومونديو كيما انا، هادي شدت لي، alors وقتاش درت le premier؟ Le 2 فيفري. من le 2 فيفري اليوم لحقتني ال 27، صافي يقولوا même pas شهر، شحال؟ 25 يوم، donc 25 jours باش لحقتني لهنا. Bien sûr les paquets تاعهم على قد ما شريتو حاجات ولا des articles راح يكون الحجم تاع الكيس. كيما انا هنا عندي ثلاث حاجات داروا لي في هاد le sachet، الا كنتو تشوفوا فيه. الا كان عندكم من خمس حاجات للفوق ولا على حساب الثقل تاع la parcelle تاعكم، واش يديروا؟ ما يديروا لكمش un sachet mais يديروا un carton. و bien sûr في اي حمولة يكون un sticker كيما هذا النوع مكتوب فيه كاع les coordonnées تاعك، يعني المعلومات الشخصيه، الاسم واللقب، numéro التليفون، ويكون تاني l'adresse، voilà، باش هكذا en cas où كش ما صرا ولا يقدروا يوصلوا لك ولا يتصلوا بك. اذا انا بصراحة ما عيطوليش، ولكن بعثوا لي اشعار تاع الوصول، هذيك la carte rose لحقتني للدار، donc رحت جبتو. Alors البنات، bon راني نصور بيد وحده، يعني سامحوني، استناو دقيقة دوك نعاود نرجع لكم. Alors كيما راكم تشوفوا حبيباتي، donc ال premier، ال deuxième و troisième article. بزاف بنات كيما كان سبق لي وقلت لكم، طلبوا لي، قالوا لي رحمه رانا مترددات باش نشريو، parce que يخافوا beaucoup plus على la taille، la qualité. Bon، des fois puisque c'est un site chinois، تصيبوا المليح وتصيبوا العيان، mais الخوف كيما قال من la taille، تخافوا تجيبوا حاجة يا تجيكم شكاره يا ما تجيكمش كاع. Mais انا نقول لكم باللي les tailles تاعهم ils sont bien، parce que هذا ماشي اول تعامل ليا معاهم. كان سبق لي بارطاجيت فيديو، قلت لكم جبت un pantalon وجبت هذاك le cardigan rose وجبتهم médium، يعني على حسب la taille تاعي. كي خاطرش في التساؤلات تاع البنات يقولوا لي رحمه انا par exemple نلبس small، est-ce que نجيب médium ولا نجيب X small اصغر؟ Vu que c'est un site chinois، يعني ما تخافوش منه بزاف فيما يخص الحوايج. Par contre الصبابط ما تسقسونيش، ما جربتش عندهم صبابط. وتاني les Chinois معروفين يعني برجليهم، كيما نقولوا les pointures تاعهم صغار، donc هادي ما نضمن لكمش فيها. Par contre هاد العفايس لانه جربت déjà من قبل، فاكيد راح تكون نتيجة مرضية quoi. برك باش ما ننساش، هاد le pull بالذات راني شافيه في la commande مكتوب standard، يعني ماشي ب les tailles، تما oversize، يعني كاع يجيهم. شوفوا les sachets تاعهم البنات، تجي فيهم une sorte de fermeture، هادو تاع sous vide، ماشي fermeture بصح محكمة الاغلاق كيما نقولوا. شوفوا كيش راني نتعذب. Voilà، غلقتو واقيلا، على بالكم ولا حليتو؟ حليتها، ça va، حليتها حليتها. Donc هاد le pull البنات راح نخلي لكم كما قلت في اسفل الفيديو، نخلي لكم الروابط تاع chaque article plus الرابط تاع هاد الصفحه، بالك تصيبوا des trucs ولا des articles intéressants اللي يعجبوكم. تاني بالنسبة للشراء راح نخلي لكم اسفل الفيديو الروابط تاع هذاك le site تاع دراهم تاع Alger Shop DZ ولا Shop site وهذاك l'essentiel. شوفوا معايا، bon ندني لكم هكذا باش تشوفوا la qualité. شوفوا هاد la qualité البنات، صراحة هادي c'est la laine، يعني الصوف، صح هذيك الصوف اللي يتبان لكم normalement يتبان، ماشي هذيك الصوف اللي دير. كيش نقولوا داك الشعر رقيق ولا تشوبار ولا ما ديرش هذوك الكرابس. شوفوا اليدين تاعو شحال عراض، يعني c'est des manches lanterne. استناو نحلوه لكم هكذا باش يبان. Voilà, normalement راهي واضحه الصوره. شوفوا البنات، او يبان لكم هكذا عريض، ما تحقروهش كيما قالوا، il faut le voir porté. انا كي شفتو في التصويره عندهم، يعني المانكان كيش لابساتو، c'est autre chose. شوفوا اليدين، شوفوا شابه qualité، يعني واحد ما يكذبش. Voilà، هذا تلبسوه مع des boyfriends، تلبسوه مع slim skinny، بالنسبه للبنات لي civilisées، ولا تقدروا تلبسوه تاني. شتو دوك les pantalons noirs larges، تلبسوه وتدخلوا هذا شويه، يجي هكذا un petit peu bouffant هنايا، parce que هذا باش ما نكذبوش على روحتنا، هذا ماهوش طويل. يعني الا كان لاحظتوا، شوفوا، يجي juste juste، يا ربي يحبط شويه على la taille. Donc voilà، هنا تقراو normalement واش مكتوب هنا. شوفوا شوفوا هنايا، هنا مكتوب one size. كي يكتب لكم one size معناتها standard. نروحوا لل deuxième article. Deuxième article, c'est bien هاد la chemise. كيف كيف البنات، تجي في un sachet. شوفوا مكتوب فيه SHEIN هاوليك. Alors جات معاها قفله هادي en cas où طارت ولا، يعني عملوا مزيه كعطاوني هاد القفله. Alors la couleur البنات، يعني باش نكونوا صراحه، هادي ماشي la même كيما راني نشوف فيها انا بالعين المجرده. هنا يتبان لكم شغل rose fuchsia شغل، mais هي c'est un grenat, un joli grenat, un burgundy, mais grave. هاد la couleur تعجبني بزاف بصراحه وما ندمت. هادي grave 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 شابه، parce que دوك تشوفوا، نخليكم الرابط اسفل الفيديو، شوفوها ملبوسه كيفاش عامله. Alors هادي واش فيها الفوقه؟ شوفوا ال col تاعها كيفاش جاي، فيها deux boutons هنا باش يتزيروا bien، ما يبان واقف، un col officier. وهنايا اليدين، شوفوا كيفاش عراض كامل، ومن بعد تحبط هنا ضيقه. شوفوا هنا في ال poignet هنايا تجي مزيره باش هذا يجي كامل bouffonné. شوفوا شحال عريضه، تجي شغل lanterne تانيت. C'est une très très belle couleur. والله العظيم لو كان تقدروا تشوفوها كيما نشوفها انا، ماشي كاع كيما راهي في اللون تاع الكاميرا. شتو le joli grenat هذاك الشباب، مش عارفه كيش نفهمكم. ادخلوا للرابط تشوفوا كيفاش تبان لكم la couleur، بزاف بزاف شابه، وال qualité تاعها، شوفوا finition et tout. Plus que ça، جايه قماش تاع الكريب مهدول، هذاك اللي كي تحدديه يقعد يفرفر وحده. بزاف شابه هادي. اخر حاجه البنات اللي هو هاد le sac. Le sac هذا، شوفوا هذا جا مغلف و alors le sac, voilà voilà voilà، بزاف شباب le sac البنات، vraiment qualité، والله العظيم غير شباب. شوفوا solide en plus، شوفوا كيفاش عامل، يعني واقف، ما مكرفص ما والو. هاوليك شوفوا la ceinture تاعو. Bon، تجي هادي سلسله، وهنايا هادية جايه تاع الجلد. Donc soit تشدوه كيما نقولوا هكذا كامل على طولو، soit تحبوا تقصروه وتشدوه هكذا doublé. Voilà. Alors هادي شوفوا ماشي doré ماشي argenté، شافه الا يبان لكم. هادي شغل chromé في ال gris في ال noir. نهاوليك من الداخل بالغوج. شوفوا الداخل كيفاش عامل احمر. Donc فيه هاد الجهه وهاد الجهه، وهادي séparation في الوسط، جايه شغل فيها fermeture ها هيك، وهنا فيه une petite poche هنايا. Donc هاي ليك من برا ما فيه والو، هاوليك. والله غير شباب البنات، بصراحه ما كنتش نستنى في ال sac هكذا، parce que حوايج قلت لكم عندي une idée لانه سبق لي وشريت من عندهم. Par contre sac, c'est vrai في التصويره يبان bien et tout، بصح تخافي quand même, mais je vous garantis، والله العظيم والله غير شباب. او يبان لكم déjà من الفيديو، normalement يبان. شوفوا، ها voilà، والله غير il est bien classique. هيا مزيه، j'ai pas regretté. Donc حبيباتي، هذه كانت la vidéo تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. الا كانوا حابين تشريو، ما تيزيتيوش، ادخلوا شوفوا واش عندهم comme articles. Vraiment كي يديروا des soldes، يديروا des remises، vraiment vraiment vraiment. وانا راح نخلي لكم un code promo اسفل الفيديو، هكذا ينقص لكم 20% كي تعطوهم ال code promo هذاك. يعني مهما كان المبلغ تاعك راح ينحيو لك منه 20%، راكي تستفادي كيما نقولوا، خير من اللي ما ينحولكش كامل. Donc voilà، لحقنا لاخر الفيديو البنات. تهلاو لي في روحكم بزاف بزاف ونتلاقاو فيديو الجاي. والبنات اللي اول مرة يشوفوا القناة نقول لهم مرحبا بهم، وما ينساوش يضغطوا على زر الجرس هكذا باش يلحقوا les notifications، ومرحبا بكم دائما. Donc تخليت لكم الخير البنات، تهلاو في روحكم بزاف بزاف ونتلاقاو فيديو الجاي. سلام.